فدوى لك، ما وصيك لا تطلع من هذا الدرب، اطلع منا زين. اي ابوي، وانا جيت منك. يلا. يلا. طمنا عليك. يلا في امان الله. مودع بالله. دير بالك على روحك. الله وياك. الو، صابرين، شلونك؟ ادري مطير، ادري انا شفتكم وانهزمت. اي انا رديت بسرعة. شلون؟ بيت اختي؟ وانت شو وداك البيت صبيحة؟ وش دلاك بيه؟ احكي ولك. جاي اقول لك استاذ جميل صديقي وضيفني ببيته قبل لا يتزوج اختك. هاي السالفة سولفها على غير مطير. على العموم خليها ببالك، لا تخابرني ابد. اي انا اتصل عليك. خيب ما نريد طلايب. يلا يلا يلا، صوت السيارة اظن اجا راضي. يلا روح. قهواك الله ابو يونس. خيرك يا راضي؟ ابوي صار عليه شيء؟ ابوك وديته لبغداد بين ما اشوف له صرفه وهي مطير. شنو السالفة يا راضي؟ يعني هيك فالدور عقدت ما لها حل بس مطير؟ شنو رايك يا صابرين؟ عندك غير هذا الحل؟ ما ادري شو اقول لك. اجهز لك الغدا واجي. صابرين. لم هدومك وبسرعة يا بالسرحان. ايش مالك يا مطير؟ شو كأنك حنيت؟ وللباعوك من ثاني. جا وين حكيك صار؟ انت مو قلت بعد ما افكر باي مرة؟ وشلت فكرة النسوان من بالك؟ شو كأنك حنيت؟ بس الصدق من ساعة اللي خاورتني لي هسه ما ادري صار بيه. كان واحد وضربني على راسي. ايش جابك لهنا؟ ما تقولي ايش جابك لهنا، هي عايزتك. روح طير، روح الله يخليك. كان لازم اجي صابرين، لازم اجي. لا تعيطين ولد صبو، انا مطير. شنو نسيتي؟ مطير؟ ايش مالك ولك تسودنت؟ شبيك يا مسخم؟ ايش جابك هنا؟ عيون مطير. تحبني؟ اموت عليك. انا هم احبك، احبك هواي. انت روحي من الدنيا صابرين. يا بعد روحي. بس انا خايف. من ايش خايف؟ خايف خاف راضي ياخذك مني وبعد ما تردي لي. ما راح ياخذني منك راضي. هلا يا بعد روحي، هلا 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 بنتي. ولك انت شو له غرض؟ ولك ما له غرض. جيب ابويا، جيبه عنك، جيبه عن يا بعد روحي جيبي. هلا هلا بنتي. يا انت ابو خضر؟ اي انا ابو خضر. انا ما كنت اشوف، كنت مغمض قلب وعيون. ليش هيجي ما ادري. اخ اخ يا مغيمش، انا اليوم اندقرت. شنو هي؟ من اندقرك؟ قل لي بس، قل لي من هو وانا اجتله جتل. زين؟ عمي. يا عمك. يا عمي، عمي الشيخ سلطان ابو مصطفى. لا بشرفك. شو قمت تتبلعم؟ شبيك؟ لا هيك عمي، ماكو شيء. جبال مو بيدك. اخ قل لي يا عمي شنو السالفة؟ عمي الشيخ سلطان خطب ايمان المصطفى. شلون؟ مثل ما سمعت. هسه انت راح تسوي؟ شو اسوي؟ ما تقول لي شو اسوي؟ امي كان ما اخلص من جميل يطلع لي مصطفى. شلون؟ الله يكون بعونك عمي، الله يكون بعونك. اكل اكل، اعرفك ما بيك خير. الله يكون بعونك. يا الله. السلام عليكم عمي. وعليكم السلام. هلا بحزام ظهري. الله يساعدك. شو اخبارك؟ مفاجأة. يا الله، عدالها ذهب. مفاجاتك كثرت الايام عمي، شنو خير؟ هسه بس تغسل وتجي. شنو هاي تغسل؟ المفاجأة. شبيك يونس؟ ما بيها يا عمي، مفاجأة تغسلها شلون هاي؟ شنو يونس؟ ابويا. مشتاق لك يا حبيبي، شلونك؟ السلام عليكم عمو. وعليكم السلام. هلا عمو. لازم قاعد تقرا. اي والله قاعد اقرا. الامتحانات قربت مو؟ اي. المهم قل لي بيت ابو هدير وين؟ بيت ابو هدير مو هذا الباب الاسود، الباب الثاني الابيض. يعني تقصد ذيك الباب؟ اي ذيك الباب. يلا بالموفقيه ان شاء الله. ادرس ادرس. شكرا. العفو. يعني شلون بنتي؟ راح تظلين هيجي تقضيها صفنه باثر صفنه؟ ما يصير يا بابا. بابا رجاءً هذا الإشكال خليه بيني وبين محمود، أني أحله بدون أي ضغط علينا. هذا سديد إيش جابه علي؟ إيش عنده وياي؟ بنتي هذا سديد مو محمود. بعدين خلي اروح اشوفه وشوف ايش رايد واجيب لك اياه واجي. جاك ابني، جاك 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 جاك. يا اهلا وسهلا وليدي سديد، يا اهلا بيك. اهلا بيك، اشكرك. شلونك؟ شلونك ابني؟ يا اهلا وسهلا، تفضل تفضل. اشكرك عمو. تفضل ابني. اهلا سديد، شو لا سلام لا كلام، عفتنا ورحت. بصراحة ست هدير. استريح وليدي، اقعد اقعد ابني. اشكرك عمو. ست هدير بصراحة انا جايك بشغله. الغي موضوع العقد مالتي بعد ما اداوم بالمدرسة. راضي راضي خوي، خو ماكو شيء، شبيك؟ صافن وحسبة تجيبك وحسبة توديك، شو القضية؟ احكي لنا، افتح لنا قلبك. لا اخوي ابو مفيد، ما يعني ماكو شيء ماكو شيء ماكو شيء. مستحيل ماكو شيء، حتى اكلك مو طبيعي، اذا اكو شيء قول لنا، احنا اهلك. لا يا اخوي صدقوني ماكو شيء، حتى سئلي بس انا اكلي هو هذا. لا والله ابوي تريد الصدق لازم اكو شيء، هذا لا اكلك ولا هذا طبعك. عمو ترى مبين عليك يعني وجهك يقرب، وجهك كل شيء دا يقول، وهاي كل احنا نلاحظ هذا الشيء. فدوى لولكم يعني ما ابي شيء الحمد لله والشكر، بس انا اللي مضيق خلقي اخوي، حسبه ورا حسبه، والحسبات ما تفك مني يا اخي. عمي ما يختنق هيك اذا ماكو شيء. مو خالي مبين مبين. ارتاحتي يما؟ من وراء اكلك يمكن تمرض الرجال. اقول لك تسكت لانه من معون براسك. وراك. اخوي راضي الله يستر عليك، احكي لي شبيك؟ اخوي صدقني ما بي شيء، بس احنا واحدنا مرات ياخذ الزوم عالي وما يعرف وين يوقع وشلون راح يرد. اخوي اسم الله عليك، ان شاء الله ما بيك غير كل الخير، بس قل لي افتح لي قلبك، احكي لي شنو القضية؟ ابوي احكي ظلام الله يخليك، شنو اللي بقلبك؟ ايش صاير؟ ابوي ايش بيكم؟ قلت لكم ماكو شيء، بس انا اللي مضيق خلقي. حسبت هذا نسيبي الجديد السركال. لا ابوي لا، مو هاي السالفة، انا وليدك واعرفك كل الزين. اكو شيء بقلبك ضام ابوي، ابوي احكي لنا فدوى روحك، انا وليدك وعمي ناهي اخوك لحمك ودمك، احكي وارتاح الله يخليك. عمي يونس ده روح جيب بنت عمك وخلينا عن يم الوالد، ترى الوالد ماكو شيء يتدلل، يريده مرة ثالثة. ها ابويا يونس توكل على الله. صار عمي صار، رخصتكم. الله وياك الله وياك. غالية بعد روحي. اخويا راضي ما قلت لي شنو السالفة، واليوم ما اعوفك اذا ما اعرف شنو القضية. اخويا راضي ترى ماكو مرة ما كذبت على رجلها، ولا اكو رجال ما كذب على مرته، دفعا للمشاكل. المشكلة يا ناهي ذاك المنعول الوالدين كان رايدها قبلي، حتى بيوم الزفة اجانا وقال ما اعوفها، وهي خوش جواب جاوبته، طلقه وبالقلب. تمام يو لا؟ واحنا من ورا هاي الطلقة صارت لحيانا بيده، اذا ما يتنازل ابوها ينذب جوا بالحبس. وانا يا اخويا ناهي اشك بيها تلاقت وياه بدون علمي على مود يتنازل عن القضية، وابوها الفهيم راد يكحلها عماها. لا والنوبه انهزم، هسه عليش انهزمت؟ دبقالك يوم يومين، النوبة راحت لختها ورجل اختها غريب، هسه تعالوا يمي شا حليتها. لا هناك احسن ينبتهم، بعدين هي مو صاحبة طويلة وياي، يوم يومين بين ما ارتب اموري ويا ذاك محمود الشيب. مو قلت لك يا اخوي جيبهم يمي حتى هم نتعرف على المرأة ونشوفها، بس شو اسوي لك؟ انت اللي براسك براسك. هسه سهلة بالجايات اجيبها. ها شافي شو تسوي؟ من يجيني الالهام تجي ركض. يا اهل جاك؟ الالهام وينه؟ انت اسود؟ ها ولك بابا الالهام مثل ما تقول الحس الشعري. ها يعني قاعد تكتب شعر؟ لا اكتب هلب، طبعا جاي اكتب شعر. خوش بالله خلنا نسمع ايش كتبت. شوف ايش كتبت. احل تشد وشد تحل. اجيك تغيب، اغيب تهل، اريد افرح تبكيني، اريد ابكي وتسد عيني، حرت ما بينك وما بيني، لا تمهل ولا تهمل. الله يطيح حظك، انت شو فهمك؟ اجي روح جيب جقاير، روح جيب جقاير. جقايرك هاي نسيتني. نسيتني يمك البارحة، جيبني خليني اشرب لي جقاره. دير بالك على الشعر. اي روح. دير بالك. روح. ولك ما تقول لي قد تاكل انت ارضه؟ لو معدتك خلاط تجيبه وتتحش بهاك، هذا باكيتك. ايش تاكل ولك؟ اكلت القصيدة مالتك صارت هسه هنا وهنا. احل الشدة شده تحل، هل تغيب غيب تهل، اريد اضحك تبكيني، اريد ابكي تسد عيني، حرت ما بينك وبيني، يمهل ولا يهمل. الله يطيح حظك وحظك الساعة السوداء خصمت بي. والله يا اخوي خلف الله عليك ما قصرت. جميل، ابوي ما يلوق له غير الشاي، قوم سوي له شاي مهيل من ايدك. صار يتدلل ويؤمر عم السركان. ما يأمر عليك ظالم ابوي، تسلم اشكرك. خربة صدق كذب، الزلمة يقوم يسوي شاي، هاي وين صايرة؟ صبوا، اطلعي منها، انت مالك غرض، انا وجميل مرتاحين على هاي السالفة، عود مني يضوج حاسبيني. ها ابوي، هم راح تتناقرن؟ ترى مالي خلق فدوى اروحك. جميل يلا عاد فضها ابوي يريد ينام. اجيت حبيبتي، اجيت يا عيني، ايش اسوي غير لازم اهدر الشاي واهيله زين ويتدلل عم السركان. اقول صابرين، شلون بيت اختك حلو مو؟ لا خير وبركة الحمد لله والشكر، كلش حلو. قلت صبيحة عندي سالفة وياك، تعال. اي خير يلا. ديك بالك على الشاي. صار. الله بالخير عمي. الله بالخير والعافية، ما تقصر والله. الله وياك وليدي، يا اهلا وسهلا. اشكرك عمو. تفضل يا ابني. في امان الله. الله وياك يا عمي. ولد مكافح، بس دماغه ثخين. يابا ننتظر خليه يوصل لراس الشارع بعدين نقعد نقشب. يعني كذب مو دماغه ثخين؟ الله يساعدك محمود، بيت تتلقاها من ابنك من مرتك. بابا من يعني. بابا يعني شنو؟ عودك. تعال عندي سالفة وياك وما حد يحلها غيرك. احكي قولي. مطير. شماله مطير؟ اريد يجي اللي جاي حتى نحكي وياه ويتنازع عن القضية مال ابوك ونفض السالفة هاي. يا ورجلك يا معزايه، اذا درى شو تقولي له؟ ورجلي مين راح يسمع؟ اذا ما واحد حطها إله بذنه يا صبيحة. وبعدين راضي راح البيت اخوه ومن هناك يرد للقريه. انت مالك غرض بهاي السوالف. قولي له جميل يحكي ويا مطير ويجي اللي جاي حتى نقعد وياه ونراضيه. نقعد وياه ونراضيه صبوا يو تقعدين وياه وتراضي. صبيحان انت هاي السالفة مالك غرض بيها، افتهمتي ولا لا؟ وهذا لسانك كضي لا اقصه الك. يلا قومي قومي لغرفتك واحكي ويا زلمتك وفضينا هاي السالفة. يلا. زين يا صبو يصير خير، وقت اشوف تاليتها وياك شنو. هلا ابو هيا شنو؟ دعاية زين؟ ولك استويت من طرقاعة، استويت من هجيمة بيوت، ولك انغلاب ولا مثل هالدقة هاي، ولك سويت كأنه بركان وطلع من قلبه هيك. ابو طير رجلي تبريدت، ايش سويت انا؟ كل هاي وما تعرف ايش سويت؟ سلمت عليك ابتليت. يا قاع انشق وطميني، انت ايش سويت؟ ايش سويت بالله؟ دست على الحذاء. هاي عصبيتك. وضغطك صعد. وراح تنجلط. على هاي. الحذاء. وهي شنو حذاك؟ بتقندره. طقت كذب. شو؟ معقولة؟ اي خويا، اي خويا مصطفى معقولة. انا البت احبها واموت عليها، واريدها بس ترضى حتى اتزوجها. زاهد، هي تحب جمال وما تحبك، شوف لك اي وحده من بنات القرية وعوفها. ادري تحب جميل، ادري، بس شو اسوي؟ القلب وما يهوى. هاي شغلتك صعبة وما بيها حل، لا وفوقاها ابويا يريد يخطب لي اياها. اي ادري. خطبها من ابو ايمان وانت ما موجود. يعني خطبها؟ اي خطبها وقدامي. لحظة لحظة. الو. نعم. امرني. ايش وقت؟ صار ماشي يعني صار. الله وياك، مع السلامة. ها اخويا مصطفى خير؟ يريدون التحق. زملائنا بالحشد صار عليهم تعرض بالفوج مالتنا ولازم التحق. ها اي خويا، اي من حقك. اي بس عندي سؤال واحد خويا، فدوى لقلبك، ما تقول لي ايش مستفاد من هاي السالفة كلها؟ احكي لك. المشكلة يا صبيحة هسه مو ممطر، المشكلة هسه بالشرطة اللي انهزم من وراهم، هاي وحدها يسأل عليها قانونا. هسه خلينا نسد الاولى والثانية بعدين نلقى لها حل. زين وانت ايش مدريك؟ مطير يندلني وجاي لهنا، منو قال لك؟ صبا واللي قالت لي، واكيد هو اللي حكالها، كاش مدري ان انتم صحبان لو ما هي. زين واختك ايش مدريها؟ هي مو متزوجة وقاعدة ببيتها؟ شنو السالفة جميل؟ غير تخابروا حتى يحلون الطلابه. ها؟ ايه معقولة. وهسه ايش قرا خطك؟ تودي عليه يجي هنا يو لا؟ طبعا اخابره واخليه يجي لهنا وراسه قبل رجليه. والله والنعم. لا هاي بسيطة، هسه افضها بالتليفون يا معوده، امسح بيه القاع، ما يرفض لي طلب. افتهمت، خابر علي وفضني. ايش بيك؟ هسه اخابره. انا من زمان متاني هذا اليوم وهلجه. قولي جاك هذا اليوم وبعدين ايش راح تسوي؟ الو. شلون ما اشوفك يا مطير راح تعوف الاول والتالي. عبنك يا مطير انت طمعان وتريد كل شيء. اقول له اخويا مطير انا راح اروح لوحيده، رايد شيء؟ يا اهلا ومرحبا بمصطفى، شلونك عمي؟ الله يسلمك. الحمد لله على سلامتك اخويا. الله يسلمك. الله يسلمك. هلا بيك. شلونك اخويا ايمان؟ هلا اخويا. شلون صحتك؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الشيخ سلطان يخصك بالسلام ووصاني اوصل السلام الك. الله يسلمك ويسلمه ويخليه خيمة على راسنا ان شاء الله. استريح اخويا، استريح استريح استريح. الله بالخير. الله بالخير والعافية عمي. ويا ايمان شايات؟ فوت بنيتي. اي ابويا تدلل. اي شلونك اخويا مصطفى؟ والله الحمد لله. ربعك بالجبهة شلونهم؟ الحمد لله زينين ان شاء الله. زينين زينين يا الله ان شاء الله. يا رب انصرهم بحق الحبيب محمد. امين. يا هو هذا اللي له مصلحة بضربه جمال ويريد يطيحها براسي، اكيد هذا يكرهني ويريد يبعدني عن طريقه، ويريد يوقعني بيني وبين جمال بطلابه لا إلها اول ولا إلها تالي، ويسوي مشكلة بالقريه. يا هو هذا زاهد، يا هو هذا زاهد، إلا أعرفه. ايش عندك هنا يا بنت سركال؟ وشلون تطبين علي بدون ما تترخصين؟ شاته يا شيخنا من ساعة ما دشيت علي هم ترخصت؟ ولك من شفتك انت ومطير ما ظل عقل براسي. وهاي كلها يا شيخنا لان شفت مطير كاض ايدي هيج صار الدم براسك. وهاي شوية يا صابرين تردين تسودنيني؟ اسم الله عليك، اسم الله عليك يا شيخي وتاج راسي. بس انا اريدك تسمعني، واريدك تصير انت الحاكم وانت الحكم، واللي يملي عليه ضميرك انا راضية به. احكي، ايش تردين تقولين؟ اريدك تهدى وتسمعني بالاول. إذا على جاية مطير، فمطير ما كان جاي علي، هو كان جاي على أبوي. وأنا من شفته يتمادى وطول لسانه، ترى أنا لطمته على عينه. بس شنو شيخنا، أنت ما شفت اللطمة، شفته من كان كاض ايدي. وأحب أزيدك من الشعر بيت، أنا صحيح كنت مرت الشيخ ياسين وهسه أرملته، بس أنا بعدني خامة بيضة مثل ما جابتني أمي. لا شيخ ياسين كظني ولا غيره. من رخصتك. صابرين لسدين الباب، اريد احكي وياك بخصوص صبيحة. شبيها صبيحة؟ وين ما رحت الحق صبيحة، خلصوني منها. راح تسوي لنا طرقاعه على الخالي بلاش. ايش رايده منك؟ وين هي هسه؟ هم ناطرتني بالخرابه وتقول اذا ما تجي احرق روحي. كافي. شنو انت اللزقه؟ مالك الرداد؟ كافي عاد، استحي. صابرين. قواك الله ابوي. هلا ابوي يونس. هلا بيك يا ابوي. ابوي كلب العضك قتلناه. وينك يا وليدي؟ موجود ابوي موجود. الله بالخير ابوي. الله بالخير ابوي. ابوي يقولون اللي بقلب الضيف يقرأ المعزب، وظن انت تعرف انا عليش جاي. الواحد من عندنا لو لبس ثوب مو شله وما مقدر عليه ينفره بالعجل يا ابو يونس، لان ما يرهم له ولا يلوق له. وانا يا ابوي جيت على عمري وحشرت روحي بيه، ولك يونس وضاق علي وقام يخنقني. شمتاني يا ابو يونس، ذبه واخلص منه وخلص روحك. ولك يا ابوي بعد ما ترى ما ذبه الا اشكه واخلص روحي منه. شقه ابوي، شقة ابو يونس، شقه وارجع ثوبك الاولي. يا سالفة، يا سالفة ابوك اللي يريد رضاتي، العاشق الولهان الما ينام ليلة، نسيتيها؟ لا خي ما نسيت، بس انا قلت شنو يعني خفت افتح الموضوع مرة ثانية وياك، وقلت الى ان تخلص الحدة وراها اطكم بهالهوله تجيب التايه. يا دهر دهرك يا سميران، خايبة انا ادري بيك تدورين بس بكي ونوايح، ايش علمك بالهلاهل والفرح؟ شنهي؟ انا اختك يا مطير. شنهي؟ انا اختك يا مطير، الا هسه ازفك بهالهوله. خايبة. بنت الشيوخ جاي اهلي عابيها. غير عرس امي، بس شنو يمه؟ هذن السوالف مال النساوين والمكياج والصالونات انا ما اعرفها، هاي تخلصيها انت وسميران يا العروسة. حيدي قول يا الله. الله اللي يستر يا حيدي. حيدي يا اخوي. الله اللي يستر يا حيدي. هاي شبيك مفيد؟ يعني قابل الشكو ما يصير وحده تقلق على ابن عمها؟ وبعدين انت بكيفك، اذا ما مقتنع بالموضوع عوفه، وحتى موضوع الاوف ما اريده. ويلا وصلني للكل. تالي شلون؟ اقوم اطلع. صار بلا عمي. اقول تقول عمي مو لين انا جيتك لبيتك هنا دا اتفاهم وياك تاخذ علي راسا عمي وعمي من عمل لعمى عيونك هذه. اهلا عمو راضي. بويه شنو رايك بهاي المفاجاة؟ عوفني من المفاجاة، يونس بين الحياة والموت بالمستشفى، امشي وياي. يونس ارتاح اخوي ارتاحي، ما حد يقدر يدنالك ما دام انا موجود. ايش تحتاج انا حاضر. هسه تريد اخصائي، تريد مستشفى اهلي، ما تحتاج؟ دي يلا بس على كيفك، لا تصير عصبي، على كيفك، خليني مرة واحدة انا اتصرف. دي يلا دي يلا انا جايك هسه. عافية بخضر، عافية بحظ ببختي، انت مرة نشميه ومعدله وصاحبه واجب. اي ابوي مو جديد على امي، ترى امي مسعد خير وبت اصول. اي والله صدق. اي يا اي طبعا عندي شخصية. ثانيا انا مثل ما جيت وحدي اطب وحدي. اخي فدو اروح لك، هم ردينا للبواكي. شلون قولي لي قصدك يعني ننصب جادر هنا بالمستشفى؟ لا هاي هي بعد ان شاء الله ما تشوفين ولا دمعه بعيني. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا عمي. هلا ابوي. هلا عمو ابو صابرين، شلونك؟ ان شاء الله زين. والله زين ومو زين، وانت شلون تفهمها افهمها. بشر ايش قال مطير؟ ولد شو ابشر؟ عوفه رجال، خله اقول له الله بالخير، خليه يزقنا بالعصير مالته، داك في شبيك؟ بعدين هذا مطير صديقي، شو اقول لينا؟ ابني مات يا سميران، من يوم اللي جاني ويدعبل بحكيات الغثيثه وحكيات ابوه. وما يكون خاطركم الا طيب. والله وكفوا منك ما قصرت، وهاي شايلينها لك على روسنا من فوق. تؤمر امر عمي. يلا نترخص، اودعناكم. الله وياك.